كأنها تعيد مشاهد الطف لترسم لوحة الألم والأسى الذي مررتم به. سيدي يا أبا عبد الله، ونحن نرى رفيف رايتك تعتصر القلوب حزنا عليك وعلى آل بيتك الطاهرين. سيدي يا أبا عبد الله، يا ليتنا كنا معكم فنذود عنكم مع الذائدين ونكون معكم من الفائزين. أنت المعزى سيدي يا صاحب الزمان، أنت المعزى سيدي يا صاحب الزمان. سيدي يا ابن الحسن، متى نسمع ذلك النداء الذي سيدوي بكل الأسماع لنقف متاهبين مرتدين القلوب على الدروع مؤتمين بك مستعدين لنصرتك والأخذ بثأر جدك الحسين. سيدي يا ابن الحسن، منادين بملء الحناجر وملبين بصرخة تزلزل الأرض ومن عليها، لبيك داعي الله. إن كان لم يجبك بدني عند استغاثتك ولساني عند استنصارك، فقد أجابك قلبي وسمعي وبصري، فنحن جنودك يا حسين، فنحن جنودك.